معادلة من الدرجة الثانية يا شباب بتكون صورتها في الصورة دي، أ س تربيع زائد ب س زائد ج. أي معادلة يا مستر؟ أي معادلة من الدرجة الثانية. يعني إيه درجة ثانية؟ يعني الأس بتاعها بيكون إيه؟ 2 درجة. مش أكيد درجة ثانية مش هيكون الأس بتاعها 3. درجة ثانية يعني أكبر أس في المعادلة هتشوفها هيكون كام؟ هيكون 2. تمام؟ ممكن طب عاوزين ندرس أ وب وج، دول إيه؟ بيمثلوا إيه أ وب وج؟ أ وب وج دول بيمثلوا ليه يا مستر أ وب وج؟ قال لي معاملات. ليه معاملات؟ والله يا مستر الألف بيمثل لي معامل الس تربيع. طيب الب بيمثل لي معامل س أس 1. طب بالنسبة للجيم يا مستر الحد المطلق اللي هو يعني مطلق يعني حر محدش معاه، لا يحتوي على الرمز اللي اسمه ايه؟ س. كل ده عبارة عن أعداد حقيقية. المعاملات دي عبارة عن ايه يا مستر؟ عن أعداد حقيقية. بس قال لي في شرط مهم جدا جدا جدا، وطبعا هيجي في الامتحان الشرط ده. ايه هو الشرط ده؟ قال لي علشان تحافظ المعادلة دي على درجتها التربيعية، يعني تبقى من الدرجة الثانية، تاني بكرر، علشان تحافظ المعادلة دي على درجتها التربيعية لابد أن نحافظ على أن معامل س تربيع لا يساوي صفر. تاني الشرط ده ايه؟ مهم جدا جدا جدا. علشان تحافظ المعادلة التربيعية اللي هي أ س تربيع زائد ب س زائد ج على درجتها التربيعية لابد أن نحافظ على معامل الس تربيع لا يساوي صفر. طيب مستر افرض لو سوى صفر ايه اللي هيحصل؟ تعال نحط أ بصفر كده، صفر في س تربيع النتيجة صفر، يعني الخانة اللي فيها س تربيع دي مع السلامة أصبحت ب س زائد ج بتساوي صفر. هل دي معادلة تربيعية؟ لا. يبقى علشان نحافظ ان المعادلة دي تكون تربيعية لابد ان نحافظ على ان معامل س تربيع لا يساوي صفر، والشرط ده دايما بيجي بيتكرر في الامتحان. يبقى شرطي علشان تكون المعادلة دي تربيعية هو ان أ لا تساوي صفر، وده تبروز عليه وتضعف برواز لان دايما مهم وبيجي في الامتحان. تمام؟ بكده احنا خدنا الجزئيات. طب افرض يا مستر واحد يسأل، انا عارف واحد هيسأل اقول ايه؟ اقول يا مستر طب افرض بها بصفر او ج بصفر، هل هتفضل معادلة تربيعية؟ تعال نشوف، احنا هنخسر حاجة؟ حط ب بصفر يبقى الحد اللي فيه س مع السلامة. هل اصبحت معادلة تربيعية؟ ايوه يا مستر ظلت معادلة تربيعية. طب افرض يا مستر الحد المطلق ما كانش موجود، يعني ايه ما كانش موجود؟ يعني هنضع بصفر، يعني ج بصفر، هل هتبقى معادلة تربيعية؟ ايوه يا مستر هتبقى معادلة تربيعية من الدرجة الثانية. يبقى اللي عاوز اطلعك منه ان علشان دي تكون معادلة تربيعية اتجنب ان أ تكون بصفر المعامل س تربيع، لكن عادي الحد اللي فيه س ما يكونش موجود او الحد اللي فيه ج ما يكونش موجود هتظل تربيعيه. طيب يا مستر انا شرحت الزيطه دي كلها، عاوز سؤال الامتحان اللي بيجي على الجزئيه دي. تمام، تعالى ناخد سؤال الامتحان، وده سؤال مهم بيتكرر في الامتحانات. يجي لك في الامتحان يقول لك ايه؟ علشان لكي تكون المعادله أ س تربيع زائد ب س زائد ج بصفر تربيعية، يعني تحافظ على درجتها التربيعية، هو نقط شرط ايه؟ دايما خلاص عرفنا الشرط بروزناها، ان أ لا تساوي صفر. أ لا تساوي ايه؟ صفر. تمام؟ يبقى عشان تكون المعادلة دي تربيعية ايه شرط يا مستر؟ اوعى تحط أ بصفر، اوعى تحط معامل س تربيع بصفر، لان لو حطيتها بصفر هتطير الخانة اللي فيها س تربيع، اصبحت معادلة من الدرجة الاولى وليس الثانية. يبقى عشان دي تكون تربيعية حافظ على أ اوعى تساوي صفر. يجي واحد يقول لي يا مستر طب ما الاختيار الاخير في أ تساوي صفر، بس ركز في الاختيار الاخير هنا، ركز معايا، ده محتم عليا برضو ان ب الثانية لا تساوي صفر، ده مش شرط، طب ما ممكن ب تساوي صفر او ما تساويش، ما تحتمش عليا برضو ان ب تساوي صفر. وده كان السؤال اللي ممكن يجاب لك على الجزئيه دي ويجي لك في الامتحان على هيئه اختر. هنشرح واحده واحده مع بعضينا، وباذن الله مش هطلعك من الدرس ان انت لو فاهمه بنسبه 100%. وتعالى نخش ونعرف ازاي نحل معادله جبريا من الدرجه الثانيه. ان شاء الله النهارده مش هناخد الا الحل الجبري، ازاي يديني معادله من الدرجه الثانيه احلها جبريا بمنتهى البساطه. هنقسم الحل الجبري لثلاث انواع، هنبدا باول نوع وهناخد عليه 3 مسائل.
اول نوع يا مستر بصيت على معادله الدرجه الثانيه اللي قدامي دي، هو وين الحد المطلق يا مستر ده في المعادله دي؟ مش موجود. يعني حد مطلق يعني الحد اللي ما فيش س اللي بيكون رقم لوحده مش موجود يا مستر، ده موجودش الا الحد اللي فيه س اس 2 والحد اللي فيه س اس 1. الحد المطلق مش موجود، يبقى على طول وانت مغمض ده تحليل باخراج العامل المشترك. واحنا التحليل باخراج العامل المشترك يا شباب بنتنبأ بالحل بدون ما نحل، بنتنبأ بالحل. قال لي على طول وانت مغمض الجذر الاول حطه بصفر بيساوي صفر، والجذر الثاني على طول وانت مغمض خد عكس اشاره س اس 1، عكس معامل س اس 1. طب هنا معامل س اس 1 سالب 1، عكس السالب 1 موجب 1، واقسموا على معامل س تربيع. طب الس تربيع قدامها حاجه؟ لا. يبقى على طول يا مستر الجذر الاول بصفر والجذر الثاني بواحد. يبقى مجموعه الحل يا شطار م ج عباره عن ايه؟ الصفر والواحد. يبقى تنبأنا بالحل بدون ما نحل المسألة. فهنحل دلوقتي بالخطوات ونتأكد هل حلنا صح ولا لا. عاوزك تفرق لي ما بين حاجتين، بين حاجة اسمها جذر معادلة وحاجة اسمها مجموعة الحل. جذر المعادلة هو عبارة عن س بتساوي رقم اللي هم دول بنسموهم جذور المعادلة. طالما س بتساوي رقم ده بنسميه جذر معادلة. ما الاقيه يا أستاذ مجموعة الحل؟ مجموعة الحل يا شباب بنحطهم على هيئة قوس مجموعة زي كده، يبقى دول جذر معادلة لكن ده ايه؟ جوز مجموعة. طيب تعال نحل بالخطوات يا مستر. اولا الحد المطلق مش موجود يا استاذ، يبقى ده تحليل باخراج العامل المشترك. طب هنا يا مستر عندي س اس 2 وس اس 1، ناخد مين عامل مشترك؟ قال لي خد اقل اس. معنى ذلك يا استاذ ان هناخد اقل اس اللي هو س اس 1. تمام، ونفتح القوس. س اس 2 خدنا منها س اس 1، يتفضل ايه؟ يتفضل س اس 1 يا مستر. طيب يا استاذ الس اس 1 خدناها كلها، يتفضل ايه؟ يتفضل السالب 1 اللي قدامها. كل ده بيساوي ايه؟ بيساوي صفر. ونقسم صفحتي نصين. والله يا استاذ حاصل ضرب كميتين بصفر وانت مغمض، اما الكميه الاولى تساوي صفر اللي هي س، او الكميه الثانيه تساوي صفر اللي هي ايه؟ س ناقص 1 بتساوي صفر. تمام؟ يبقى دي عباره عن معادله من الدرجه الاولى مصفره، يبقى على طول س بتساوي خد عكس الرقم، عكس السالب 1 موجب 1، ولو في حاجه قدام السين عشان تخلص منها اقسم عليها، مفيش خلاص. يبقى الجذر الاول يا مستر جبناه بصفر، والجذر الثاني جبناه بكام؟ جبناه بواحد. يبقى مجموعه الحل هنحطهم على هيئه ايه؟ قوس مجموعه بتساوي صفر وواحد. هو الحل ايه؟ المباشر صفر وايه؟ وواحد. تمام؟ ندخل ناخد مثالين كمان على النوع الاول. وهنا تاني مسألة يا أستاذ على النوع الأول اللي هو التحليل بإخراج العامل المشترك. بصيت في المسألة يا أستاذ هو وين الحد المطلق؟ الحد الذي لا يحتوي على س. الرقم اللي بيكون لوحده ده يا أستاذ مش موجود، يبقى ده تحليل بإخراج إيه؟ العامل المشترك. وقلنا التحليل بإخراج العامل المشترك ده تحليل بسيط بنتنبأ بالحل بدون ما نحل. قلنا الجذر الأول هتضعه بصفر، الجذر الاول بتضعه بصفر، والجذر الثاني يا استاذ وانت مغمض كده خد عكس معامل س اس 1. طب معامل س اس 1 هنا كام؟ سالب 6، عكس السالب 6 موجب 6، واقسموا على معامل الس اس 2. هنقسمه على الكام؟ على الثلاثه. 6 على الثلاثه فيها الكام؟ فيها الاثنين. يبقى الجذر الاول يا مستر بدون ما احل بصفر، والجذر الثاني بكام؟ ب2. يبقى مجموعه الحل يا مستر بالطريقه المباشره صفر و2. طب انا عاوز احل بالخطوات يا مستر نفس الطريقه. هنبص عندي س اس 2 وس اس 1، مين اصغر اس؟ س اس 1 يا استاذ، يبقى هناخد س اس 1 عامل مشترك ونفتح قوس. طبعا الثلاثه انا ما قربتش لانها تنزل زي ما هي 3. تمام يا استاذ. السين اس 2 خدنا منها س اس 1، يتفضل س اس 1. طيب السين اس 1 خدناها، يتفضل اللي قدامها اللي هو سالب ايه؟ 6. كل ده بيساوي صفر، واروح قاسم الصفحه بتاعتي ايه؟ نصين. والله يا استاذ حاصل ضرب كميتين بصفر، على طول اما الكميه الاولى تساوي صفر
أو الكمية الثانية تساوي صفر، اللي هي 3 س ناقص 6 بتساوي صفر. دي معادلة من الدرجة الأولى مصفرة، على طول س بتساوي، خد عكس الرقم، عكس السالب 6 موجب 6، ولو في حاجة قدام السين عشان أخلص منها أقسم عليها، يبقى هقسم على الثلاثة. 6 على الثلاثة فيها الكام؟ فيها الاثنين. يبقى مجموعة الحل يا مستر بتساوي صفر، الجذر الأول بصفر والجذر الثاني بكام؟ ب2، يبقى صفر و2. يبقى مجموعة الحل صفر و2 نفس الحل المباشر، تمام؟ لأن نظامك اختياري، فعشان اختصارا للوقت عشان تنجز بس. ناخده كمان مسألة على النوع ده بس عشان ايه الفكرة تسهل. ثالث مسألة على النوع ده، على التحليل بإخراج العامل المشترك. أولا يا مستر بصيت على المسألة، يا أستاذ المسألة دي مش مصفرة. يعني ايه مصفرة يا مستر؟ يعني تخلي لي كل في طرف وبعد اللي يساوي الصفر، ده لازم تصفر المعادلة. تعال نصفر المعادلة، هندخل السين دي بعكس الإشارة، تبقى س تربيع ناقص س بتساوي صفر. يبقى يا أستاذ كده أنا صفرت المعادلة. إيه المقصود بصفر المعادلة؟ كله في طرف وبعد اللي يساوي يبقى الصفر في طرف. والله يا أستاذ بصيت في المعادلة دي، والله يا أستاذ الحد المطلق مش موجود، الرقم الذي لا يحتوي على س مش موجود، يبقى ده تحليل بإخراج العامل المشترك. وقلت لك كنا بنتنبأ بالحل بدون ما نحل. الجذر الأول كنت بقول لك حطه بكام؟ بصفر. والجذر الثاني طيب يا أستاذ خد عكس معامل س، عكس معامل س أس واحد بكام؟ عكس السالب واحد موجب واحد، واقسمه على معامل س تربيع. طب الس تربيع قدامها حاجة؟ لا. يبقى الجذر الأول بصفر والجذر الثاني بكام؟ بواحد. يبقى مجموعة الحل يا أستاذ صفر وكام؟ وواحد. طب يا أستاذ أنا هحل بالخطوات نفس الكلام. عندي س أس 2 هناخد عامل مشترك، بناخد أصغر أس اللي هو س أس واحد. والله يا مستر الس أس 2 خدت منها س أس واحد، يتفضل فيها إيه؟ س أس واحد، والس أس واحد خدتها يتفضل السالب واحد اللي قدامها. كل ده بيساوي إيه؟ بيساوي صفر. هروح قاسم صفحتي نصين يا أستاذ، حصل ضرب كميتين بصفر. والله يا أستاذ إما الكمية الأولى أسويها بالصفر أو الكمية الثانية أسويها بالصفر. دي معادلة من الدرجة الأولى ومصفرة، يبقى على طول س بتساوي، خد عكس الرقم، عكس السالب واحد موجب واحد، ولا في حاجة قدام السين عشان تخلص منها قاسم عليها؟ مفيش خلاص. يبقى الجذر الأول يا أستاذ بصفر والجذر الثاني بكام؟ بواحد. يبقى مجموعة الحل صفر وواحد. بس كده ده النوع الأول. ندخل على النوع الثاني. النوع الثاني يا شباب من حل معادلات الدرجة الثانية. النوع الكام؟ الثاني. يبقى فاضل لنا النوع كده. أول ما بصيت في المسألة يا مستر، هو وين الحد اللي فيه س أس واحد يا أستاذ؟ أنا ما رجبش غير الحد اللي فيه س أس 2 والحد المطلق. هو وين الحد اللي فيه س أس واحد؟ مش موجود. يبقى ده تحليل فرق ما بين مربعين. تحليل ايه يا أستاذ؟ فرق ما بين مربعين. وده يا أستاذ بنحله بطريقتين. بنحله بكام طريقة؟ بطريقتين. الطريقة الأولى تخلي لي ال 25 شرط عشان أحلله فرق ما بين مربعين، لازم الأول يكون أس 2 والثاني يكون أس 2 والإشارة اللي ما بينهم تكون إيه؟ ناقص. طب أنا يا أستاذ الأول أس 2 أهو جاهز. طب بالنسبة للثاني يا أستاذ أخليه إزاي أس 2؟ إيه العدد اللي تضربه في نفسه يدي 25؟ والله يا أستاذ العدد اللي أضربه في نفسه يدي 25 الخمسة. يبقى خلي لي 5 أس كام؟ 5 أس 2. ونروح فاتح قوس وقوس أهو يا أستاذ، قوس وقوس، وأسويهم بإيه؟ بالصفر. هروح واخد الدور الأول زي ما هو، واخد إيه؟ الدور الأول زي ما هو. اسمه إيه الدور الأول؟ س ناقص 5. نفس القوس هنقوله هنا بس أخليه بإيه؟ بالزائد. هنقول س بدل ما هو ناقص هخليه زائد. بكده انا حللت الفرق ما بين مربعين بمنتهى البساطه. هروح قاسم الصفحه نصين. والله يا أستاذ حصل ضرب كميتين بصفر، على طول إما الكمية الأولى تساوي صفر أو الكمية الثانية تساوي صفر، زائد 5 تساوي إيه؟ صفر. والله يا أستاذ دي معادلة من الدرجة الأولى ومصفرة، يبقى على طول السين بتساوي، خد عكس الرقم، عكس السالب 5 موجب 5، ولو في حاجة قدام السين عشان تخلص منها اقسم عليها مفيش خلاص. يبقى الجذر الأول جبناه ب5. تعال نشوف المعادلة الثانية. والله دي يا أستاذ معادلة من الدرجة الأولى مصفرة، عاوز تودي ده بعكس الإشارة ماشي، عاوز براحتك. يبقى السين بتساوي،
خد عكس الرقم، عكس الموجب 5 سالب 5، ولو في حاجه قدام السين عشان تخلص منها اقسم عليها، مفيش خلاص، مفيش خلاص يا استاذ. يبقى الجذر الثاني بايه؟ بسالب 5، يبقى الجذر الاول ب5 والثاني بسالب 5، يبقى مجموعه الحل يا استاذ بتساوي 5 وسالب 5، وده تحليل الفرق ما بين مربعين. تعال ناخد الطريقه الثانيه لنفس المساله. لما بصيت في المعادله ولقيت حد واحد يحتوي على س، على طول الحد الثاني ركبه الطياره وغير له الاشاره، يبقى ثبت السين تربيع اهو يا استاذ تساوي الحد الثاني ركبه الطياره وغير له الاشاره، كان سالب يروح الناحيه الثانيه بموجب 25. والله يا استاذ انا اللي مضايقني هنا التربيع، يبقى هناخد لك جذر ايه؟ هناخد الجذر التربيعي للطرفين. طالما خدت الجذر التربيعي اوعى تنسى الموجب والسالب. تاني، طالما خدت الجذر التربيعي اوعى تنسى الموجب وايه؟ والسالب. الجذر التربيعي س تربيع س، طالما خدنا الجذر التربيعي اوعى تنسى الموجب وايه؟ والسالب. الجذر التربيعي لل 25 كام؟ 5، يبقى س تساوي موجب او سالب 5، يبقى مجموعة الحل يا استاذ بتساوي 5 وسالب 5. ده الطريقة الثانية. يبقى طالما بصيت في المعادلة ما لقيتش إلا حد واحد يحتوي على س، على طول الحد الثاني ركبه الطيارة وغير له الإشارة، وبعد كده خد الجذر التربيعي. طالما اوعى تنسى، طالما خدت الجذر التربيعي اوعى تنسى ثاني مسألة على النوع ده من التحليل اللي هو فرق ما بين مربعين. يا أستاذ هو وين السين أس واحد؟ مش موجودة. طالما السين أس واحد مش موجودة يبقى ده اسمه إيه؟ اسمه فرق ما بين مربعين. طب يا أستاذ إيه شروطي عشان أحلله؟ قال لي لازم الأول كله يكون أس 2، الثاني كله يكون أس 2، الإشارة اللي ما بينها يكون إيه؟ سالب. طب الأربعة دي يا أستاذ مش أس 2، خليها أس 2، إيه العدد اللي تضربه في نفسه يدي الأربعة؟ الاثنين يا أستاذ، يبقى خليها 2 أس كام؟ أس 2. طب ال 16 يا أستاذ مش أس 2، خليها أس 2، إيه اللي تضربه في نفسه يدي 16؟ الأربعة، تبقى 4 أس كام؟ أس 2. وأروح إيه؟ فاتح قوسين زي بعض، أدي لك قوس وادي لك ايه؟ وادي لك قوس، واسويهم بالصفر. والله يا استاذ بمنتهى البساطه هاخد الدور الاول زي ما هو. اسمه ايه الدور الاول؟ 2 س ناقص 4، مره بالسالب ومره هاخده بالموجب، تبقى 2 س زائد 4. والله يا استاذ حاصل ضرب كميتين بصفر، هروح قاسم صفحتي نصين، اما الكميه الاولى تساوي صفر او الكميه الثانيه بتساوي صفر، يبقى 2 س ناقص 4 بتساوي صفر، او 2 س زائد 4 بتساوي صفر. يلا عكس الاشاره، او عاوز تعملها بالطريقه الاولى تمام، معادله من الدرجه الاولى مصفره، خد عكس الرقم ولو في حاجه قدام السين اقسم عليها، بس لا احنا عاوزين نتعود على الحل. تبقى 2 س بتساوي سالب 4 تعدل يساوي بموجب كام؟ بموجب 4، والمضروب ينزل مقسوم. تاني المضروب ينزل ايه؟ مقسوم، يبقى س بتساوي المضروب ينزل مقسوم، يبقى 4 على 2 فيها الكام؟ فيها الموجب 2. يبقى اول جذر يا استاذ عباره عن موجب كام؟ موجب 2. تعال نشوف تاني جذر كده يا استاذ عكس الاشاره، يبقى 2 س بتساوي موجب 4 تروح بسالب 4، والمضروب ينزل مقسوم، يبقى س بتساوي سالب 4 على 2 اللي هي بسالب كام؟ سالب 2. يبقى الجذر الثاني يا استاذ بسالب كام؟ بسالب 2، يبقى م ج على طول ب2 وسالب 2. وتعالى نحله بالطريقه المساله دي بالطريقه الثانيه، ونبعد عن طريقه التحليل ونحله بالطريقه الثانيه. والله يا استاذ بصيت في المعادله ما لقيتش الا حد واحد يحتوي على س، على طول الحد الثاني ركبوا الطياره وغير له ايه؟ الاشاره، يبقى 4 س تربيع هنثبتها بتساوي السالب 16 تعدل يساوي بموجب 16، المضروب ينزل مقسوم، المضروب ينزل ايه؟ مقسوم، يبقى السين تربيع بتساوي 16 على الأربعة، 16 على الأربعة فيها الكام يا أستاذ؟ 4 بكام يدينا 16؟ 4 يا أستاذ. ده إيه ده يا أستاذ؟ مين اللي مضايقني؟ التربيع يا أستاذ، يبقى هناخد إيه؟ هناخد الجذر التربيعي. طالما خدت الجذر التربيعي اوعى تنسى إيه؟ اوعى تنسى إيه؟ الموجب والسالب، يبقى جذر التربيع ل4 2، يبقى س مجموعة الحل بتساوي إما 2 أو سالب 2. ونفس الحل إيه؟ مسألة على النوع ده بس عشان نوضح الفكرة تبقى الفكرة كلها واضحة.
والله يا أستاذ هو وين السين أس واحد في المعادلة؟ مش موجود. يبقى ده إما فرق ما بين مربعين أو مجموع مربعين. ده يا أستاذ ده مش فرق ما بين مربعين، ده مجموع مربعين، وإحنا ما خدناش حاجة اسمها مجموع مربعين. يبقى مجموعة الحل على طول وأنت مغمض بتساوي فاي، لأن ده مجموع إيه؟ مربعين. مجموع إيه؟ مربعين. في واحد يقول لي يا أستاذ ليه ما مجموعة الحل فاي؟ لأن ده مجموع مربعين. تعال نحل بالطريقة الثانية ونشوف ليه مجموعة الحل فاي. والله يا أستاذ المعادلة ما فيهاش إلا حد في سين واحدة، يبقى على طول الحد الثاني ركبوا الطيارة وغير له الإشارة. هنثبت السين تربيع بتساوي الموجب 4 تعدل يساوي بسالب 4. طب يا أستاذ مين اللي مضايقني؟ مضايقني التربيع، يبقى هناخد الجذر التربيعي للطرفين. طالما خدت الجذر التربيعي اوعى تنسى الموجب أو السالب، يبقى س بتساوي موجب أو سالب الجذر التربيعي للسالب 4. كده أنا فهمت يا أستاذ. ليه طلعت بفاي؟ لأن مفيش كمية سالبة تحت الجذر التربيعي، لأن الجذر التربيعي ما ينفعش تحتيه سالب، ما لهاش حل في الأعداد الحقيقية، يبقى ده لا ينتمي إلى الأعداد الحقيقية، لأن أنا بحل في مجموعة الأعداد الحقيقية مفيش سالب تحت الجذر التربيعي، يبقى على طول قول له مجموعة الحل بتساوي فاي. يبقى لما تلاقي مجموع مربعين قول له في ح ما لهاش حل، لكن هناخد في الدروس الجاية هنلاقي ليها حل. النوع الثالث من تحليل معادلات الدرجة الثانية، النوع الكام؟ الثالث. ركز في النوع الثالث من اسمه ثالث، يعني هتلاقي الثلاث حدود موجودين، الحد اللي فيه س أس 2 والحد اللي فيه س أس 1 والحد المطلق. النوع الثالث تاني هركز، النوع الثالث هتلاقي الثلاث حاجات موجودين فيه، الس أس 2 والس أس 1 والحد المطلق. طب ده بنحله ازاي يا أستاذ؟ بطريقتين، يا إما التحليل لو قدرت نحلله او القانون العام. طب افرض يا استاذ انا قادر نحلل، عايز نحلها بالقانون العام، والله من اسمه قانون عام يعني بيحل لي اي معادله من الدرجه الثانيه. تمام؟ يبقى المعادله اللي بتحتار فيها حلها بالقانون العام وانت مغمض. ماشي؟ طب والله يا استاذ بسيط، حد 2 3 رجعني لورا، مقدار ثلاثي بسيط، يعني السين تربيع ما قدامهاش حاجة، مقدار ثلاثي ايه؟ بسيط. كنا بنحلله ازاي يا أستاذ ده؟ كنت بفتح قوس وقوس وأقول له بتساوي 0. طيب السين تربيع خد نص الاتنين تبقى س أس 1 هنا وس أس 1 هنا. ركز، عاوز عددين، ركز في القراءة، عاوز عددين ضربهم 6 ومجموعهم 5. ايه اللي اضربهم 6 ولما اجمعهم 5؟ الاتنين والتلاتة يا أستاذ لو ضربتهم 6 ولو جمعتهم مع بعض يدينا 5. تمام تمام تمام. واروح قاسم صفحتي نصين، حاصل ضرب كميتين بصفر على طول. طب الاشارات هنا يا استاذ ما عملناش الاشارات، والله موجب يعني في اتفاق على الاشاره اللي في النص. الاشاره اللي في النص ايه يا استاذ؟ سالب، يبقى سالب هنا وسالب هنا. طيب كده خلصت التحليل، هشق الصفحة نصين كده واقول له حاصل ضرب كميتين بصفر، والله اما الكمية الاولى ناقص 2 تساوي 0 او الكمية الثانية اللي هي اسمها ايه؟ س ناقص 3 بتساوي 0. عندك حلين، معادلة من الدرجة الاولى ومصفرة على طول السين بتساوي ايه؟ خد عكس الرقم، عكس السالب 2 موجب 2، ولو في حاجة قدام السين عشان تخلص منها اقسم عليها مفيش خلاص، يبقى الجذر الأول ب2. طيب معادلة من الدرجة الأولى ومصفرة على طول س بتساوي خد عكس الرقم، عكس السالب 3 موجب 3، ولو في حاجة قدام السين عشان تخلص منها اقسم عليها مفيش خلاص، أو عاوز تودي بعكس الإشارة أنا معاك، ده صح وده صح. يبقى مجموعة الحل يا مستر عبارة عن 2 و3. تمام؟ ناخده كمان مثال على النوع. ناخد تاني مسألة على النوع الثالث. والله يا أستاذ ده نوع ثالث، 1 2 3، يبقى ده مقدار ثلاثي، يبقى النوع الثالث يا إما بسيط يا أستاذ لأن مفيش حاجة قدام السين تربيع. كنا بنحلله إزاي يا أستاذ؟ كنا بنفتح قوس وقوس يا أستاذ وأقول له يساوي 0. كنا بناخد نص الاثنين، نص الاثنين كام؟ 1، تبقى س أس 1 س أس 1.
طيب بص ركز في القراءة. عددين مضروبهم لما اضربهم 6 ولما اطرحهم 5. والله يا أستاذ العددين دول 1 و6، لو ضربناهم يدي 6 ولو طرحناهم يدينا كام؟ 5. طب عارف يعني ايه ناقص؟ ناقص يعني في اختلاف، بس العافي ادي له في النص. مين العافي؟ ال6 يا أستاذ ياخدوا في النص والتاني يخالفوا. والله روح قاسم صفحة نصين، حاصل ضرب كميتين بصفر، إما الكمية الأولى اللي هي س زائد 1 بتساوي صفر، أو الكمية الثانية تساوي صفر اللي هي س ناقص 6 بتساوي صفر. معادلة من الدرجة الأولى مصفرة، يبقى على طول س بتساوي خد عكس الرقم، عكس الموجب 1 سالب 1، ولو في حاجة قدام الس تربيع علشان تخلص منها اقسم عليها مفيش خلاص. طيب س بتساوي خد عكس الرقم، عكس السالب 6 موجب 6، ولا في حاجه قدام السين اقسم عليها مفيش خلاص. يبقى الجذر الاول بسالب 1 والجذر الثاني بكام؟ ب6. يبقى مجموعه الحل يا استاذ سالب 1 و6. ناخد كمان مثال على النوع ده علشان ننهي الفكره. ناخد مساله ثالثه على النوع الثالث بس علشان الفكره تثبت ونوضح القانون العام بالمره. والله يا استاذ بصيت في المعادله حد 2 3 يبقى ده النوع. طيب يا مستر انا عاوز عددين، ركز في القراءة، ضربهم 6 ولما اطرحهم 2. تاني عددين ضربهم 6 ولما اطرحهم 2. ايه الاعداد اللي ضربها 6 يا استاذ؟ مفيش الا 2 في 3 يدينا ضربهم كام؟ 6، وكمان 1 في 6 ضربهم يدينا ايه؟ 6. بس ركز، عاوز لما اطرحهم نتيجتهم تكون كام؟ نتيجتهم تكون 2. طب تعال نطرح كده، 3 ناقص 2 1 ما يدينيش الاثنين، 6 ناقص 1 5 ما يدينيش الاثنين. يبقى يا استاذ ما لقيتش عددين اضربهم 6 ولما اطرحهم يدينا 2. يبقى في الحاله دي يا معلم تجري على مين؟ تجري على القانون العام. القانون العام بيحل المشاكل دي. اي معادله يصعب عليك تحليلها اطلع على القانون العام. طب القانون العام قال لي هات لي الف بكام؟ ألف اللي هو معامل الس تربيع بواحد. طب والب؟ والله يا أستاذ الب معامل الس أس 1. طب معامل الس أس 1 كام؟ 2. لا مش 2. ليه يا أستاذ؟ قال لي خده بنفس الإشارة علشان في ناس كتير بتغلط في الموضوع ده. يبقى سالب 2. طب وجيم يا أستاذ؟ جيم يا أستاذ ب6. لا مش ب6، خده بنفس إشارته سالب 6 يا أستاذ. كده تمام، جبنا ألف وب وجيم. يلا نعوض في القانون اللي واخدينه في ثالثة إعدادي إن س بتساوي سالب ب موجب أو سالب الجذر التربيعي ب مربع ناقص 4 ألف جيم، كل ده مقسوم على الاثنين في ألف. يلا نعوض كده يا أستاذ، ده بيساوي سالب ب. يعني إيه سالب ب يا مستر؟ يعني عكس إشارة ب، عكس السالب 2 موجب 2 يا أستاذ، موجب أو سالب الجذر التربيعي ب تربيع ربع الب تربيع، التربيع بياكل السالب، و2 تربيع بكام؟ ب4 يا أستاذ، ناقص 4 في ألف بكام؟ ألف بواحد، 4 في 1 في جيم. جيم بكام يا أستاذ؟ جيم بسالب 6. كل ده مقسوم على 2 في ألف، 2 في ألف بكام؟ بواحد. بص ما تلعبش في حاجة إلا لما تخلص لي اللي تحت الجذر التربيعي. تاني ما تلعبش في حاجة إلا لما تخلص لي اللي تحت الجذر التربيعي. أول ما تبص تحت الجذر التربيعي وتلاقي سالب جه ورا سالب، على طول تشيل السالب ده وتحوله ليا الموجب. تمام؟ لما تلاقي سالب جه ورا سالب تشيل واحد منهم وتحول ايه؟ من قدام لموجب. طيب يلا كده اضرب 4 في 1 ب4، 4 في 6 ب24. يبقى هنشيل ده كله ونحط مكانها كام؟ 24. 24 يا استاذ زائد 4 يدينا 28. 8 وكام؟ 28. طب ال 28 عباره عن 4 يا استاذ في 7. 4 في كام؟ 4 في 7. جذر التربيع للاربعه كام؟ 2. يبقى هنشيل دي ونضع من قدام هنا كام؟ 2. طيب 2 في 1 خلصنا اللي تحت الجذر كده يا استاذ. 2 في 1 بكام؟ ب2. ركز هنا 2 وهنا 2 وهنا 2، يبقى هنقسم بسطا ومقاما على الاثنين. يلا هنقسم هنا على الاثنين كل الحدود، وهنا على الاثنين وهنا على الاثنين. 2 على الاثنين فيها الواحد زائد او ناقص، 2 على الاثنين خلاص مع السلامه طار ويتفضل جذر 7.
والمقام 2 على 2 طاروا، يبقى 1 زائد أو ناقص جذر 7. يلا مرة تاخد من فوق ومرة تاخد مين؟ من تحت. يبقى الجذر الأول مرة هناخد بالموجب 1 زائد جذر 7، ومرة هناخد بالسالب، يبقى س بتساوي 1 ناقص جذر 7. يبقى مجموعة الحل يا مستر في الحالة دي 1 زائد جذر 7 والتاني 1 ناقص جذر 7، ودي مجموعة الحل باستخدام القانون العام. يبقى يا أستاذ القانون العام أي مسألة تقف معايا من الدرجة الثانية يصعب تحليلها بجري على القانون العام مباشرة. كمان مسألة يا أستاذ، أول ما بصيت في المسألة بيقول لي س ناقص 5 على س بيساوي 3، أوجد مجموعة حل المعادلة دي. طبعا احنا بنحل في الأعداد الحقيقية. أول ما بس قال بشرط إن الس دي إيه؟ ما تكونش بصفر. أنا هنا لا عارفها لا نوع أول ولا نوع ثاني ولا نوع إيه ثالث. ليه يا أستاذ؟ لأن السين مضايقاني في المقام، خنجاني، عاوز أخلص من السين اللي في المقام وأظبط معادلتي أصفرها علشان أعرفها ده نوع أول ولا نوع ثاني ولا نوع ثالث. طب مين اللي مضايقني يا أستاذ؟ السين اللي في المقام. قال لي علشان تخلص من السين اللي في المقام اضرب المعادلة كلها في س. يلا كده س في س بس أس 2. لما تضرب هنا في س برضو السين اللي هنا هتطير مع السين دي، يتفضل ناقص 5. لما تضرب الطرف ده برضو بس يبقى 3 س. تمام؟ يبقى ضربت ده في س وده في س وده في س، الثلاث حدود ضربتهم في س. طب تعال نظبط المعادله طبقا لقوى س التنازليه. اول حاجه اكبر حاجه، بعدها س اس 1، بعد كده الحد المطلق. فهندخل الثلاثه س دي من جوه، تبقى ايه؟ تبقى س تربيع ناقص 3 س ناقص 5، كل ده بيساوي ايه؟ كده ظبطت المعادله وصفرتها، يعني خليت كل في طرف والصفر بعد اللي يساوي في ايه؟ في طرف. عاوز عددين، ركز، عاوز عددين ضربهم 5 وطرحهم 3. انا مفيش الا عددين ضربهم 5، ايه هم يا استاذ؟ 1 في 5، مفيش الا هم، ده بيدينا 5. لما تطرحهم يدينا 3. 5 ناقص 1 يا استاذ 4، ما يدينيش 3. يبقى اول ما تقف معاك المساله ما تقدرش تلاقي العددين دول، اجري على القانون العام. يلا القانون العام ده النوع الثالث، 1 2 3، يبقى هنستخدم هنا القانون العام. يلا هات ألف. ألف بكام؟ معامل السين ب1، وب معامل السين أس 1، خدوا كله بنفس إشارته بسالب 3. طب والجيم؟ الجيم اللي هو الحد المطلق خده بنفس إشارته بسالب 5. يلا نطبق في القانون العام. يبقى س بتساوي عكس إشارة ب اللي هو سالب ب، عكس السالب 3 موجب 3، موجب أو سالب. الجذر التربيعي ب تربيع، التربيع يحمل السالب، و3 تربيع ب9 ناقص 4 في ألف ب1 في ج بسالب 5. كل ده مقسوم على ايه؟ على 2 في ألف. ألف بكام؟ ب1. خلاص 2 في 1 اللي هي بكام؟ ما العبش في حاجة إلا لما أخلص اللي تحت الجذر. أنا قلت لك لما سالب يجي ورا سالب شيل السالب ده وحوله الموجب. تمام؟ يلا 4 في 1 ب4، 4 في 1 ب4، 4 في 5 ب20. 20 لما أزود عليها 9 يبقى كام؟ 29. يبقى اللي تحت الجذر كلهم كام؟ 29. يلا مرة ناخدوها بالسالب ومرة ناخدوها بالموجب. يبقى الجذر الأول خدها مرة بالسالب بالموجب، يبقى 3 زائد جذر 29 على إيه؟ على 2. والجذر الثاني يا أستاذ خدها مرة بالسالب، يبقى 3 ناقص جذر 29 على الاثنين. يبقى مجموعة الحل يا أستاذ نحطهم على هيئة قوس مجموعة، 3 زائد جذر 29 على الاثنين، و3 ناقص جذر 29 على الاثنين. وده مجموعة الحل باستخدام القانون العام. وندخل نلخص الثلاث حالات بس عشان ما نتوهش اللخص. وهنا نلخص كل اللي خدناه بس عشان ايه ما تلخبطش ما بين المعادلات. تلخيص الدرس قال لي عندي 3 انواع وفكرتين. كم نوع؟ 1 2 3 انواع للتحليل وفكرتين مفيش الاهم في الدرس ده. اول نوع من التحليل كنت لما ابص في المعادله يا مستر هو وين الحد المطلق يا مستر؟ الحد اللي بيكون رقم مش موجود، يعني ج بصفر، الحد المطلق بصفر. قلنا ده ليها حلين، يا اما الحل المباشر اللي بتنبأ به اللي هو الجذر الاول بصفر، والجذر الثاني عكس معامل س اس 1 على الس اس على معامل س اس 2،
او كنا بناخد س اس واحد عامل مشترك، صح؟ ده النوع الاول، يبقى ده اسمه تحليل باخراج ايه؟ تحليل باخراج العامل المشترك، تمام؟ الاول نوع اللي هو ايه؟ تحليل باخراج العامل المشترك، الحد المطلق ما يكونش موجود. النوع الثاني الحد اللي يكون في س اس واحد مش موجود. بص معايا، وين س اس واحد في المعادله مش موجود؟ بص وين س اس واحد في المعادله مش موجود؟ قال لي ده يمكن هيكون معايا يا اما فرق ما بين مربعين يا مجموع مربعين، والمجموع مربعين مجموعه حل على طول فاي في ح، ماليش حل ايه في ح. اما الفرق ما بين مربعين واحنا خدنا له طريقتين، الطريقه الاولى كنا نركب الطياره وبعد كده ناخد الجذر، بس طالما خدت الجذر التربيع ما تنساش الموجب او السالب، والطريقه الثانيه اللي كنا بنحلل بيها. طيب النوع الثالث اللي هو في التحليل لما يكون عندي الثلاثه موجودين، س اس 2 والس اس 1 والحد المطلق، ده ايه؟ تحليل بسيط، تحليل مقدار ثلاثي بسيط، او لو صعب علي التحليل بنلجا للقانون العام، صح ولا لا؟ طب يلا كده، عاوز عددين ضربهم واحد ومجموعهم 2، واحد في واحد، تمام. طالما لقيت العددين دول يبقى ده تحليل مقدار ثلاثي بسيط، تمام؟ قوس وقوس. اما لو جينا هنا وركز معايا، عاوز عددين ضربهم واحد ولما اجمعهم 3، مفيش الا العددين اللي ضربهم واحد، واحد في واحد، ودول لما اجمعهم يدوني 2 ما يدونيش 3، يبقى ده يصعب عليا فيها التحليل، يبقى ده قانون عام. قانون ايه؟ قانون عام. وده النوع الثالث اللي احنا خدناه. والفكرتين، اول فكره قلنا لازم نظبط المعادله ونصفرها، يعني كده المعادله ما مظبطاش ولا مصفراش، فلازم نفك الاقواس ونصفر المعادله. يلا ازاي نضرب حد في مقدار؟ نخليه يسلم على كل المقدار، س في س بس اس 2 وس في سالب 1 بسالب س، وندخل الاربعه يبقى ناقص 4 بيساوي 0. كده ظبطنا المعادله. دي الفكره الاولى. الفكره الثانيه لما يكون عندي س في المقام، اي حاجه مضايقاني في المقام علشان اخلص منها اضرب فيها فوق. بس هنا ركز يا استاذ، ده انا عندي في المقام س اس 1 وس اس 2، اضرب في مين؟ اضرب في الاس الكبير تحت. مين الاس الكبير؟ س تربيع، يبقى اضرب لي المعادله كلها في س تربيع، س تربيع، س تربيع. يلا كده، س تربيع في 1 بس تربيع، وس تربيع على السين فيها س اس 1 تبقى 2 س اس 1، كل ده بيساوي س تربيع مع س تربيع تفضل 5. يلا كده دخل 5 وصفر، يبقى س تربيع زائد 2 س ناقص 5 بيساوي 0. وده كان الثلاث انواع والفكرتين اللي عندنا في الدرس، وندخل ناخد الفكره العامه بتاعه الدرس. وهنا يا شباب ندخل على اهم فكر الدرس، مسائل الامتحانات الحقيقيه. يعني ايه؟ ركز معايا، فتح مخك معايا هنا. بيقول لي اذا كان س ناقص 4 لكل اس 2 بتساوي 36، وعطيني شرط، قال لي شرطي ان س تكون اقل من ايه؟ س اللي انت هتطلعها من المعادله دي تكون اقل من الصفر. انا عارف ان هذا الصفر اللي اقل من الصفر اللي هم مين؟ اللي هم السوالب، يعني عاوز قيمه س دي تكون ايه؟ سالبه. قال لي اوجد س زائد 4. اولا يا استاذ بصيت في المعادله دي، مين اللي مضايقني؟ والله يا استاذ انا مضايقني التربيع ده، عاوز نشيل التربيع. قال لي خد الجذر التربيعي للطرفين. قال لك جذر التربيع هيطير مع التربيع، يبقى يتفضل معاي س ناقص 4. طيب طالما خدت الجذر التربيعي اوعى تنسى مين؟ الموجب والسالب، والجذر التربيعي لل 36 كام؟ 6. يبقى اللي ضايقني التربيع فاخدت الجذر التربيعي للطرفين. طالما اخدت الجذر التربيعي اوعى تنسى الموجب والسالب. اقسم صفحتي نصين، مره هاخد س ناقص 4 بالموجب ومره هاخدها بالسالب، يبقى س ناقص 4 مره اخد 6 بالموجب، وس ناقص 4 مره اخد 6 بالسالب. يلا كده عكس الإشارة، يبقى س بتساوي 6 زائد 4، يبقى س ب10. س بكام؟ ب10. يا أستاذ دي قيمة موجبة ما لهاش لازمة معايا، لأن هو شرط عاوز الأقل من الصفر، يعني عاوز قيم سالبة لس، ما عاوزش قيم موجبة. طب تعال نشوف دي عكس الإشارة، يبقى س بتساوي سالب 6 زائد 4. سالب 6 زائد 4 اللي هي س بتساوي سالب 2. يبقى سالب 2 هي القيمة المطلوبة، لأن قيمة سالبة أقل من الصفر، تمام؟ يلا هو ما عاوزش س، هو عاوز مين؟ س لما أزود عليها 4. طب س بكام؟ بسالب 2، شيلها وحط سالب 2. سالب 2. سالب 2 لما ازود عليها 4 خسرنا من الاربعه 2، يبقى النتيجه كام؟ موجب 2. يبقى حل المساله دي كام؟ 2. اذا كانت س بتساوي 3 هي احد جذور المعادله دي.
س تربيع زائد أ س يساوي 3. فإن أ بكام؟ بص معايا، لما يديك قيمة لس ويقول لك هي واحد من الجذور دي، تفهم ايه هي جذر المعادلة؟ إن كل أول ما يقول لك إن س بتساوي مثلا 3 جذر معادلة، قل له تحقق هذه المعادلة. أول ما تسمع جذر معادلة قل لك الجذر ده يحقق لي المعادلة دي، وشيل كل ما س اتجاب لك في المعادلة حط قيمتها. يلا تبقى 3 تربيع زائد أ في 3 يساوي كل ده كام؟ 3. 3 تربيع ب9 و3 في أ زائد 3 أ كل ده بيساوي كام؟ 3. يلا نرمي الرقم عند الرقم، يبقى 3 أ بتساوي 3 ناقص 9 اللي هي كام؟ 3 ناقص 9 سالب 6. سالب ايه؟ 6. والمضروب ينزل مكسوم، والمضروب ينزل ايه؟ مكسوم. يبقى سالب 6 على 3 اللي هي تساوي سالب 2. سالب كام؟ 2. يبقى أ بكام؟ بسالب 2. لما يقول لك جذر معادله قول له تحقق المعادله وعوض عن الجذر مباشره. السؤال بيقول لي ايه؟ اذا كان 5 وسالب 3 هما جذري المعادله س تربيع زائد. الطريقه المباشره ازاي يا استاذ؟ قال لي ركز معايا، انا مش المعادله اللي زي كده يا استاذ كنت بقى النوع الثالث اللي هو 1 2 3 كنت بفتح قوس وقوس كده يا استاذ واقول يساوي الصفر. تمام. بعد كده يا استاذ حاصل ضرب كميتين بصفر كنت بقول اما الكميه الاولى اسويها بالصفر او الكميه الثانيه اسويها بالصفر. تمام يا استاذ. بعد كده كنت بودي الرقم عكس الاشاره، صح؟ كنت بودي الرقم عكس الاشاره واقول س بتساوي الرقم، صح؟ وهنا كنت برضه بودي بعكس الاشاره واقول الس بتساوي الرقم. طالما س بتساوي الرقم مش دول الجذور؟ ايوه يا استاذ. طب ما هم اعطيهم لي 5 وسالب 3 يبقى س هتطلع ب5 وس هتطلع بكام؟ سالب 3. طيب انا الجذور تمام. ارجع بالمعادله لاصلها، يعني هندخل ال5 كده تبقى س ناقص 5، وهندخل ال3 كده هنرجعها لاصلها تبقى س زائد 3. رجعهم مضروبين القوسين تبقى س ناقص 5 مضروبة في س زائد 3. كده رجعنا المسألة لأصلها. يلا رجعها لأصلها كمان، فك الأقواس دي. ضرب حد مقدار في مقدار بمنتهى البساطة. علشان أجيب الأول بضرب الأول في الأول، س في س بس أس 2 يا أستاذ. وعلشان أجيب الحد الأخير بضرب الأخير في الأخير. سالب 5 في 3 بسالب 15. كل ده بصفر يساوي صفر. علشان اجيب الاوسط اللي قريبين من بعض زائد الابعاد من بعض. سالب 5 س وموجب 3 س سالب 2 س. سالب 2 س. كده انا جبت المعادله الاصليه. قارنها بالمعادله اللي اعطيها ليك كده، س تربيع ادي لك س تربيع. تمام. الالف السين وادي لك قصادها السين. يبقى الالف تناظر مين يا استاذ؟ تناظر السالب 2. يبقى الف بسالب 2. تمام. طب ب يا استاذ تناظر السالب 15. يبقى ب بتساوي سالب 15. هو عاوز مجموعهم يا استاذ، سالب 2 وسالب 15 سالب 17. وانا من وجهه نظري الطريقه دي افضل من اننا نعمل معادلتين ونحلهم بطريقه الحذف. وفي النهايه لو عجبك الفيديو انتظر باقي فيديوهاتنا باذن الله. كان معكم استاذ عماد يسري من قناه رياضيات اونلاين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.